السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى نلقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم البنات غادي تشوفوا معايا بعض المقتطفات من حفل الختان واسبوع اللي درت لولدي. كما كتعرفوا هنا الغربة، يعني ما غاديش نقدر ندير كل مرة حفلة. درتهم بجوج. كما كتعرفوا الغربة ما كاينش العائلة، ما كاينش اللي غادي يوقف. اضطريت انني ندير اسبوع وختانه مرة واحدة. غادي نحط لكم بعض المقتطفات، تشوفوا معايا شنو وجدت في البوفي. اللي عاوني صراحة في توجات الصديقة ديالي اسم ديالها رشيده، كنشكرها بهذه المناسبة هذه، يعني عاونتني وقفت معايا حتى داز كل شيء بخير وعلى خير. كما كتشوفوا البنات كنصور لكم هنايا الصابلي، درت جوج انواع ديال الصابلي، بعجينه السكر، صابلي عادي بعجينه السكر درت جوج. اعتمدت على الالوان اللي غادي نعتمد على التزيين بالاخضر والابيض والذهبي. كما كتشوفوا هنايا كنت كنوجد في التزيين بليغات، درت طريبيش، ودرت la base في الابيض. صراحة جاو زويونين، جا الديكور ديالهم واعر. هنايا بعد ما ساليتهم، درت ليهم البلاستيكه، درت ليهم هذيك السينته في الذهبي باش هكا نبقى ديما في نفس الالوان، يعطي المنظر ديالو زوين. هنايا بعد ما ساليت ستفتهم في هاد البلاطو، كما كتشوفوا جا المنظر ديالو غزال. بالنسبة هنايا كنا كنوجدوا في les plateaux ديال الحلوة اللي وجدنا هنا مع الصديقة ديالي رشيده. كنا حايرين الصراحة، كيفاش غادي نستفوا البلاطو، باش نستفوا على العرض ولا نستفوا على الطول. من هنا كنا كنتناقشوا وكنصايبوا. هنايا في الليل يعني بعد ما سالينا يعني كل شيء، وجدت التمر هكا معمر بالكركاع، هذوك الطريبشات فيهم يعني الحلوة، هنايا الصابلي، يعني وجدت كل شيء. هنا هاد الورق اللي كتشوفوا على الحائط كنت درت ال commande عند AliExpress. كومونديت يعني كتقدري تختبي اي حاجة بغيتي، اي مناسبة بغيتي، عندهم بزاف ديال الموديلات صراحة، وجا مناسب وجا كما بغيت، الالوان اللي بغيت في الخضار والذهبي والابيض، باش هكا كيبان يعني في الصورة ديالو كتبان زويونه. كما كتشوفوا هنايا صافي، هنايا كنا صافي حطينا كلشي، جاو الناس يعني صافي حطينا الطورطه كما كتشوفوا بالالوان اللي قلت لكم. هاد الطريبشات، صابلي، درت الشوكولا، عمرت هاد المولات هكا الذهبي جاو زويونين فيهم الشوكولاط. هادي الطارطه ديالنا كما كتشوفوا حتى هي زوينة، طريبيش وبنفس يعني بنفس الثيم اللي مشيت فيه. صافي كما كتشوفوا كنصور لكم هنايا الحلوة بعد ما استفناها، يعني كلشي هادشي صايبناه البنات في الدار. بالنسبة للغدا يعني درنا بسطيله ديال بسطيله بالدجاج، ودرنا الشوا ديال اللحم مرفوق هكا بالخضره هكا، يعني كما كتشوفوا مفوره كتجي زوينة. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديالي، يعجبكم المقتطفات من الفيديو، وشكرا لكم بزاف على المتابعة.